يا سلام يا سلام على القعدة الحلوة. يا سلام. اي قعدة حلوة عم صابر. وطي صوتك، الطبيعة بدها هدوء. وين جايبني؟ ايه بتزق انت؟ ايش وين احنا؟ وين احنا؟ ليش احنا هين؟ ايش بنسوي؟ زهقان. انا طلعتك رحلة، شوف استمتع استمتع بالطبيعة. اي رحلة اي طبيعة؟ ها ها استمتعت. ايش؟ ها ها استمتعت. شم، طلعتك تشم الهواء، شوف ما احلى الطبيعة وما احلى الجو، بجنن، اشي بجنن روعة. wow شفت انه حلو كثير اشياء. طيب طيب وبعدين؟ ايش بعدين يا تيتو؟ ايه زهقان. لازم تقدر النعمة اللي انت عايش فيها. إيه، في اولاد بيقدروش اصلا يوصلوا لهون، وفي كثير ناس بيقدروش يوصلوا لهون، وانت وصلت لهون. لا بيقدروا يوصلوا لهون اصلا، طلع اي حد بيقدر يجي لهين. صح اي حد بيقدر يجي لهين طبعا، بس انت هيك قاعد مع عمو صابر مبسوط. علينا يا تيتو خلص انت علينا علينا، هدوء ركز. صار لي ساعة بركز، صار لي ساعة بركز، فيش شيء اسوي هين، فيش ملاهي، يعني فيش مراجيح، فيش شيء. يعني لازم يكون ملاهي ولازم يكون مراجيح والعاب عشان تستمتع يعني؟ والله خلص هلا بجيب لك PlayStation كمان. في بينفع؟ ايش PlayStation وبينفع انت؟ تيتو جنتني، خلص خليني مركز. علينا عمو صابر. ايش بدك؟ ايش بدك؟ بديش اكون هون انا، يلا خدنا محل ثاني. يا تيتو. نعم. في اولاد ايوه يعني وضعهم كثير صعب، بيقدروش يجوا على هيك مواقف وهيك محلات، وانت عمالك قاعدة زي هاي بتقول لي مش حلو مش حلو مش حلو. ايه عمو صابر، مش احنا اصلا لما نيجي لهون ندفعش. وصح ندفعش، بس في اللي بيقدروش يجوا لهون بالمرة. يعني عشان بعيد، احنا اليوم احنا بيافا، اجيتك جبتك على يافا، يعني في ناس بيقدروش يوصلوا لهون ليافا. علينا خلص انا بجيبهم، بس انه كيف بدك تجيبهم؟ تيتو. نعم. فكر فكر منيح، اقعد شوي خليني انا مركز، انت فكر اذا بينفع تسوي شيء ثاني. يا سلام على الطبيعة. طب انت فكر، ايه انت جايبني. افكر؟ طيب يلا تعال نفكر. فكر فكر فكر. انا بفكر انا كمان. واللي زهقان بوديه احلى رحله بالعالم، واللي زهقان بوديه احلى محل بالعالم، واللي زهقان. ايه زهقان. فهمنا فهمنا زهقان، شوف محل المحل بيقول لي زهقان، بدل ما انت تقدر وتحس فيي انه جبتك على محل زهقان من هالنوع. استنى، ها عندي خطة. عندك بطة؟ مش بطة يا تيتو، مش بطة. إيه من الطبيعة بينفع نلعب هون لعبة كثير حلوة. ايه ايش؟ ايه لعبة الطابة المدحرجة. لعبة الطابة المدحرجة؟ ايوه. كيف يعني هيك؟ هلا بورجيك. مش لا مش طابة المدحرجة، يعني مش طابة يعني. إيه قوم قوم قوم. تعال شوف كيف قصدي يعني. يا سلام يا سلام، هلا احنا موجودين على جبل من العشب، شايف؟ يا سلام، وفي غادي بحر وراك. ما انا شايف صار. وفي كمان عشب قدامك. شايف. وفي شجرة يمينك. شايف. وشجرة شمالك. شايف. والسما فوقك. عن جد؟ عن جد. هاي هي اللعبة؟ لا لا مش هاي اللعبة، هلا ايش؟ شوف ايش بسوي، أنا باجي هيك ها، بنام بنام، أيوه هيك بنام وبشخور. لا لا مش بشخور. اوه أوه يلا هيك ادفعني بايدك، ادفعني طيب. يلا. ايش صار فيه يا ولدي؟ اوه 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 تيتو. نعم. جاهز؟ جاهز. يلا تعال. wow تيتو انزل كمان. wow وصلت. wow اوبا تيتو. اوبا تيتو. وحياتك كيف اللعبة؟ بتجنن بتجنن. wow هات هات كفك هات كفك. عشان تعرف بالطبيعة واحد بينفع يلعب كثير ألعاب. صح. اه ولا؟ وبتكيف؟ أنا كنت صادق صح؟ وانتوا يا أطفال يا حلوين إذا كمان انتوا بتحبوا هاي اللعبة اكتبوا لنا بالتعليق، وحاولوا قلدونا. إلى اللقاء. يلا تيتو أنا بورجيك كمان لعبة الرياضة. نام نام وطع هيك يلا. أيوه أنا بس أمسك رجليك، تعال يلا. واحد. أنا عمو صابر، أنا جيت لهون يا ولاد يا حلوين، بحبكم كثير. اكبسوا. subscribe، ايوه، وعلى الجرس كمان. وعلى الدائرة لآخر الفيديوهات. بحبكم، إلى اللقاء. مصادر برسم على الدفاتر، لولاد بيحبوني وبينادوني شاطر.